السلام عليكم الاخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غنشارك معكم هاد الطويجين ديال السفرجل والدجاج والبصله. كيجي مزيان، كيجي المرقه ديالو خاثره وكيجي لذيذ. من طبيعة الحال صوبت غير وليداتي الطريفات ديال الدجاج ماشي للضياف، وقلت نشاركو معكم. هاد الطويجين هذا كيجي معسل، ممكن ديروه باللحم، ولكن الدجاج حتى هو كيجي به ماشي مشكل. ندوزو للطريقة. هنا درت طريفات ديال الدجاج، رويص ديال البصله، جوج فصيصات ديال الثوم، وشوية الزيت وشوية الملحة، العطريه، الخرقوم، البزار، سكينجبير. وكندير هنا ضويمه الزعفران، كندير غير شوية، ولا كان عندكم الزعفران البلدي استعملوه حتى هو كيجي مزيان. صافي، وكندير شوية الربيع وكنبقى نقلي هاد الطريفات هادو حتى كينشفوا من الماء. انا كان عندي هاد الطريفات كانوا عندي في المجمد، حتى كيحيد منهم داك الماء اللي زيد، كينشفوا من ديك المياه ديالهم. صافي، وكنغطي الطاجين حتى كيتشربوا العطريه. وكنستعمل مطيشه دوائر، كنستعمل مطيشه وحده كنفرشها لها الطريفات ديال الدجاج في القاع ديال الطاجين باش ما كيتحرقش لينا. وكنزيد جوج عويدات ديال القرفه. مطيشه راه ما كتجيش باينة من طبيعة الحال، وما كنزيدوش الروا. صافي، كنكتفيو غير بداك الماء اللي طلقات مطيشه. وهاد الطريقة هذه ديال الدجاج بالبصله والزبيب الا درناها في الطنجره ما كنديروش مطيشه من طبيعة الحال، ما كتواتاش معاه، ومن الطاجين راه ما كتبانش فيه. وكنقطع البصله دوائر وكنستفها وكندير شوية الملحة وكنغطي الطاجين وكنغسل الزبيب. من طبيعة الحال هاد الزبيب البلدي انا استعملت هاد العنب المجفف البلدي، ممكن ديروا الاخر. وكنقطع السفرجل بهذا الشكل هذا. الا كانت عندكم القطاعه ديال الربيع القديمة البلدية بركة كنقطعوه بسهولة، ما كيعذبناش، ماشي بحال الموس كيكون قاصح شوية. وصافي، وكندير فيها هاد الشريطات هادو. هاد الطريقة هذه ما كتمحناش، ماشي بحال الموس كيكون قاصح شوية، هكا كيتصوب معنا بسهولة. وكندير الماء حتى كيغلي وكنرمي فيه السفرجل، وكندير معاه عويد ديال القرفه وشوية الملح حتى كيطيب. ما كنخليوش يطيب مزيان، كنزيد فيه شوية القرفه والسكر، كندير غير شوية، ما كنكثروش فيه السكر باش ما كيفقدش لنا المذاق ديالو، وكيجي معسل بزاف. ممكن بزاف الناس ما كيبغيوش الحلاوة. وبالصحه والراحة، وشكرا على المشاهدة. وهذا هو الشكل النهائي ديال هاد الطويجين هذا، وبالصحه والراحة.